السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في هذا الفيديو. اليوم كنقترح عليكم الفول الخضر، طريقة سهلة وواضحة. تابعوا معايا الفيديو حتى الاخير. كنحتاجو كمية من الفول الخضر، تقريبا انا استعملت هنا كيلو الا ربع. اول خطوة كتغسلوه، توضعوه في طنجرة الضغط، واهم حاجة هي انكم تشقوه بالموس قبل ما تطيبوه. هذا السر كيخليه انه يطيب في وقت قليل وما كيجيش اللون ديالو اسود. كنديروا ربيطه ديال الربيع، قزبر ومعدنوس، وكناخذوا الثوم اللي كنحكوه بحكاكه رقيقه. هنا استعملت 4 ديال الفصوص ديال الثوم. كنستعملوا كذلك نص حامضه مصيره. من الاحسن تستعملوا غير القشر وحيدوا اللب ديالها. كنستعملوا زيت الزيتون تقريبا نصف كاس. الا كتبغيو ليدام ممكن انكم تضيفوا كاس كامل. كنضيفوا معلقه ديال الملح، كنضيفوا كذلك معلقه ديال الفلفل الاسود. فكنذكركم انا هنا استعملت كيلو الا ربع ديال الفول منقي. كنضيفوا كذلك معلقه مع مراش سكينجبير. وكما كتلاحظوا ما استعملتش الكمون. الكمون كيعطيه واحد المروره والمرقه كيجي اللون ديالها غامق، من الاحسن ما تستعملوش. كنضيفوا كمية من الماء وكنسدو عليه. انا سديت عليه تقريبا 20 دقيقة، وكيكون هذا هو الشكل ديال الفول، كيجي اللون ديالو مذهب. كنتمنى الوصفة تنال اعجابكم، جربوها، وإلا عندكم تساؤلات ما تنساوش تكتبوها في التعاليق. كنتمنى الوصفة تنال اعجابكم. نتلاقاو في فيديو جديد. السلام عليكم.